أهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. كوستيلا صناعة يدوية ومن بواقي الخشب. الفيديو ده إهداء مخصوص لجروب كلام نجارين على الفيسبوك. بربط الكوستيلا عند القياس اللي أنا عايزه وبعدين أرسم بيه خط العلام بمنتهى السهولة والسرعة. وكمان بقدر أعلم بيها الزاوية الأهم، الزاوية ال45 لعمايل الإطارات والحلوق. نشوف كده النتيجة اللي عطتها لنا، زاوية 90 زي ما الكتاب بيقول. هايل. تعالوا بقى نعمل كوستيلا من بواقي الخشب مع بعضنا. هنحتاج قطعتين كونتر 12 مللي، طولها 8 سم وعرضها 16 سم. هناخد أول قطعة ونعمل علامة عند 8 سم ونعلم بالزاوية القايمة. طبعا هنحتاج مسطرة ستانلس قوية يكون الحرف بتاعها بدايته عند الصفر. مهم قوي النقطة دي. نحط المسطرة عند العلام ونتأكد بالزاوية ان المسطرة قائمة برضو، ونعلم خط تاني على عرض المسطرة. مهم طبعا نتأكد قوي ان الزاوية قايمة لان ده اساس الكوستيلا بتاعتنا. نحفر بقى بالكتر مكان العلام، وباستعمال المكدة هنحفر عمق يساوي سمك المسطرة مش اكتر، يعني يدوب نشيل قشرة واحدة من الكونتر. نشوف كده المسطرة بايتة كويس ومش بتتحرك. تمام. نجيب بقى القطعة التانية ونعلم تقريبا عند نص المجرى، ونجيب نص الخشبة بالعرض يعني عند 4 سم. نختار بقى مسمار بصامولة 4 مللي مثلا. خلينا نشوف واحد طوله مناسب كده، ده كويس قوي. نجيب بنطة تكون نفس مقاس المسمار ونعمل ثقب عند العلام اللي عملناه. ندخل المسمار ونربط الصامولة ونعلم بالقلم على أطراف الصامولة عشان هنحفر لها مكان تبات فيه برضو بالمكدة. تمام كده الصامولة بتبات في مكانها. نديها بقى نقطتين سوبر جلو أو أمير عشان تثبت وما تطلعش. نجيب بقى الجزئين الخشب ونلزقهم في بعض بالغيرة. مهم طبعا نفرد الغيرة كويس ونبعده عن الأطراف عشان ما يدخلش في المجرى بتاع المسطرة. نركب القطعتين على بعض ونتأكد ان الطرفين دول مية واحدة ونمسكهم بالكلابسات. عبال ما الغيرة ينشف نعمل بقى مقبض للمسمار بتاعنا عشان نعرف نمسكه ونربطه. هنرسم دايرة صغيرة بالبرجل، وبنفس فتحة البرجل نعمل 6 علامات. طريقة قديمة قوي لرسم شكل سداسي. في السنتر بتاع الدايرة نعمل خرم للمسمار، وبنفس الطريقة نبيت الراس بتاعته في الخشبة. وبعد كده نقص الشكل بالمنشار. تقدر تسيبه على شكل دايرة وتقصه ببنطة تخريم كبيرة، براحتك بقى، عيش حياتك. تمام كده الراس بايتة في مكانها، وبرضه نقطتين سوبر جلو. نشف الغيرة خلاص والمسطرة بتركب في مكانها ومش بتلق. مهم قوي الجزء ده. نيجي بقى عند طرف المجرى اللي عملناه ونحط علام، وباستعمال الزاوية القايمة هنرسم وبمنتهى الدقة خط علام على زاوية 45. اتأكد من الزاوية عشان تبقى النتيجة مظبوطة. باستعمال المنشار هنقص الجزء الزيادة. خلينا استغل الثواني دي وافكركم بأهمية انك تشارك الفيديو ده على صفحتك في الفيسبوك او على الواتساب مع حد تحس انه بيحب الادوات والنجارة. مهم قوي دعمكم لينا. الحمد لله قصة نضيفة كويس قوي، وزاوية الميل سليمة بفضل الله. نركب المسطرة ونقفل عليها بالمسمار، متينة وثابتة، وبقدر ارسم بيها اي خط علامة انا عايزه وبمنتهى السهولة والدقة. وبرضه بقدر ارسم خط على زاوية 45 درجة هينفعني في شغل السدايب والحلوق. شوية صنفرة على السريع ونديها اي لون للفينش. كده خلصت الكوستيلا وبقت زي الفل. ارجو ان حلقة النهاردة تكون عجبتكم واستفدتم منها. احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناة الا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.